ازيكم يا احلى جمهور في العالم كله؟ والله جمهور النادي الاهلي ده احلى جمهور في الدنيا كلها. والله العظيم انا بتكلم جد والله يا جماعه. انا النهارده هقول لكم على بعض اخبار النادي الاهلي. هقول لكم طبعا النادي الاهلي بكره هيلعب مباراه هامه جدا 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 امام شباب بلوزداد الجزائري. مباراه صعبه يا جماعه، ما هيش سهله خالص. يعني هي الجوله الثالثه دوري ابطال افريقيا. هتتلعب الساعة 5 بتوقيت الجزائر و6 بتوقيت مصر. هتتلعب على استاد القاهرة الدولي، بقالنا فترة ما لعبناش على الاستاد ده. هنرجع نلعب عليه تاني بعد الصيانة والحاجات دي كلها. الأهلي يعني في طبعا غيابات، في خمس غيابات. طبعا محمد هاني كده كده مصاب يعني. بس أبرز يعني الغيابات بقى الأساسية بقى، يعني عندك مثلا يوسف أيمن، يعني يعني بعده يعني فني يعني مش مقتنع بيه اساسا كولر يعني. عندك عمر كمال عبد الواحد عشان طبعا الاصابه اللي تعرض لها، اللي طبعا الهري اللي حصل بين الزملكاويه، قال لك ده خبط ايديه في الازاز وشكل مع الشناوي وضرب امام عاشور، راح مرفع السكينه على اكرم توفيق، وبعد كده بعد راح رفع السطور على حسين الشحات، وبعد كده راح دخل على محمد رمضان قال له بقول لك ايه يا حكم، انا بتاع محمد رمضان بتاع ده المسلسل بتاع محمد رمضان مشهور كوكا كولا، فاهم انت بتاع الاعلان بتاع المقاطعه ده. اه بتاع مافيا وعامل فيها عم الشبح، فاهم انت اللي هو فيلم فيلم مسلسل ابن حلال بقى وكان المسلسل اسمه ايه ده؟ بلطجه ده، مش فاكر، انا مش متابع قوي ليه يعني. فعامل بقى وراح رفع السطور، راح وقطع الدنيا وكسر الدنيا اتصاب بقى فاخد 4 غرز، فاهم انت؟ هم بس هفوا عليه كده مش عارف. راح اخد 4 غرز في ولا 5 غرز في ايديه. فبيعيشوا في الزيط، وهو عم الزملكاويه وجمهور الزمالك ولاعيبه الزمالك عندهم مشاكل معاه لمبالله ربنا، عندهم مشاكل معاه لمبالله ربنا، ومركزين مع الاهلي. فعمر كمال عشان مثلا يعني الاصابه اللي في ايديه اعتقد يعني اساسي يعني. وبعد كده برضو كريم ندفن طبعا عشان فني برضو مش مقتنع بيه، كده كده ممكن يعني بنسبه 100% كريم ندفن راحل على النادي الاهلي هو ويوسف ايمن. وعندك طاهر محمد طاهر للاصابه، يعني بعد طاهر محمد طاهر التالق اللي كان فيه الايام اللي فاتت، وكان بيعمل شغل حلو، اتصاب وهيغيب ما اعتقد يعني، ما اعتقد اسبوعين او اكتر يعني، اسبوعين 3 ما اعتقد يعني. لسه يعني خلي بالك طاهر محمد طاهر انا زعلان منه طبعا، لان هو ضيع فرصه ايام امام باتشوكا المكسيكي. الكره اللي جالت له ديت كان ممكن يركنها تحت، راح راكنها في السماء. فده برضو قله خبره من طاهر محمد طاهر. اما قائمه النادي الاهلي، فحراسه المرمى محمد الشناوي ومصطفى شوبير وحمزه علاء، خط الدفاع يحيى عطية الله ورامي ربيعه وياسر ابراهيم واشرف داري وخالد عبد الفتاح واكرم توفيق وكريم الدبيس وعمرو السولية وعمر الساعي واحمد نبيل كوكا وامام عاشور ومروان عطية وقفشه. دول طبعا دول خط الوسط والدفاع ماشي. اما الهجوم هيبقى كهربا وحسين الشحات وبيرسيتا ورضا سليم وسام ابو علي. طبعا انا يعني هم يعني انا بقول لك الاسامي كلها يعني ماشي. يعني انت بقى طبعا طبعا وسام ابو علي وكهربا هم الهجوم، حسين الشحات وبيرسيتا ورضا سليم دول برضه يعني برضه يعني هجوم يعني فاهم انت؟ ده اللي بيلعب حسين الشحات هنا هنا، ورضا سليم في الجنب، وبيرسيتا برضه في الجنب، فاهم انت؟ جناحات يعني ماشي. ده قائمة النادي الأهلي. زي ما قلت لك الماتش بكرة الساعة كام؟ 6 بتوقيت مصر. المباراة هتذاع عبر قناة بي إن سبورت الستة بصوت المعلق محمد بركات، وهتذاع عبر قناة طيب سبورت الأرضية المصرية بصوت المعلق هيثم هيبة ماشي. طبعا النادي الأهلي في المركز الثاني برصيد 4 نقط من مباراتين، شباب بلوزداد في المركز الثالث برصيد 3 نقط من مباراتين. اما استاد ابيجان في المركز الرابع برصيد نقطه من 3 مباريات، واورلاندو في المركز الاول برصيد 5 نقط من 3 مباريات. مجموعه صعبه، فلازم نكسب مباراه بكره، لازم الثقه ترجع لنا تاني. وكولر اتكلم مع اللعيبه ولعب على موضوع الهجمات السهله اللي بتضيع، فلازم يعني نركز في الموضوع ده، لان احنا شفنا في مباراه متشوكا يعني كهربا ضيع، يعني يعتبر ضيع فرصتين. الكره اللي عملها دبل كيك ده ملهاش تفسير لازم يعملها، فضيعها. ويعني كان ممكن يعمل اي حاجه تانية غير الهرج اللي هو عمله ده. تاني حاجه الفرصه اللي ضيعها دي
يعني كان عطاها له بيرسي تاو، يعني يا ربي بيرسي تاو عمل يعني اسيست عالمي للكهرباء، خلاص كنا هنكسب خلاص. ف ولا شاط ولا ولا ما تفهمش هو عامل ايه، ما تفهمش هو بيجي الكهرباء يكهرب كده نين نين. ربنا يهديك يا كهرباء وترجع لمستواك يعني. ماشي. وبرضه طاهر محمد طاهر ضيع فرصه ما تضيعش يعني زي ما بقول لك. ويعني فهو بيلعب على الهجمات السهله اللي بتضيع. ماشي. ده اللي هيحصل ايه بكره. هكلمك بقى على صفقة النادي الأهلي المتوقعة بنسبة كبيرة جدا. المهاجم الصن داونز اللي هو اسمه بيتر شلاوليلي من ناميبيا، عنده 31 سنة. المهاجم ده كولر عايزه يعني بنسبة كبيرة. كولر لما بيجي يشوف، بيقول لك لما بيجي يشوف اللعيبه ما بيتفرجش على حتت، هو بيتفرج او ما بيتفرجش على اهداف، لا لازم يتفرج على المباراه كامله ولازم يركز مع اللعيب. اللعيب هو عايز هو عايز يجي، يعني هو طالب اساسا، اللعيب طالبه لوحده مليون دولار، هو عايز مليون دولار، لكن النادي بتاعه عايز 3.5 مليون دولار. ماشي. بس النادي الاهلي شايفهم كتير عشان هو سنه كبير، بس كولر متمسك بيه. ماشي. والاهلي عايز يدفع بس ايه, مليون ونص دولار، يعني فاهم انت، من مليون لمليون ونص دولار. فدي اقرب صفقه دلوقتي للنادي الاهلي. هكلمك برضو على محمد عبد المنعم. محمد عبد المنعم يعني هو دلوقتي في مصر، بقاله فتره في مصر وهو اساسا مصاب، بس النادي بتاعه الفرنسي ما اعلنش الاصابه بتاعته، لكن هو مصاب. ماشي. وهيجيب شويه يعني. ف محمد عبد المنعم عايز يلعب في كاس العالم للانديه، وعايز يتواجد مع النادي الاهلي الفتره ديت. يعني هو يعني الاهلي يعني هو الفكره العامه عايز يلعب مع النادي الاهلي مده 6 شهور، ومش عايز برضه يسيب الفريق بتاعه الفرنسي. بس هو عايز يلعب من شهر من شهر يناير لغايه شهر 6، وبعد كده بقى تخلص كاس العالم للانديه يقوم رايح للنادي الفرنسي. او ممكن في عرض سعودي كبير، بس مش لسه مين لسه ما اعرفش النادي مين. طبعا هو عرض سعودي، ما اعتقد يعني لو هو كبير هيبقى، ما اعرفش يعني، انا ما اعتقد مع يعني عبد المنعم يعني مش هيروح مثلا اي فريق تاني. عندك مثلا النصر السعودي فرقه حلوه، مثلا الهلال السعودي، بس هو يقول لك مش الهلال السعودي، في الاهلي السعودي، في مثلا الاتحاد السعودي، في فرق حلوه في اربع، هم دول يعني اصعب فرق في السعوديه، يعني الاربع فرق دول يعني. طبعا اقواهم الهلال يعني. فانا بتابع الدوري السعودي، بس بتابع الاربع فرق دول يعني. ف يعني بس يعني لو العرض يعني لسه هنشوف، يعني هو لسه هيقعد مع الكابتن محمود الخطيب، ولسه هيقرروا يعملوا ايه. يعني هو قرار يعني القرار النهائي مع محمود الخطيب، يا يلعب 6 شهور مع النادي الاهلي لغايه كاس العالم للانديه، وبعدين يروح للنادي بتاعه. يا اما في ما اعرفش يعني اللي انا فهمته برضو اللي هو اللي ممكن الاهلي ياخده خالص، يعني يشتريه خالص ويستغنى عن فلوسه، ياخده على طول، يعني فاهم انت قصدي، يعني خلاص يعني، لان هو برضه محمد عبد المنعم مش مرتاح، فاهم، لانه برضه بقاله فتره ما بيلعبش، بيقول لك بقاله 3 ماتشات ما بيلعبش يعني، واتصاب ومش عارف فاهم انت. فهو مش مرتاح، محمد عبد المنعم مش مرتاح، وعايز بنسبه كبيره يرجع للنادي الاهلي، وعايز يلعب في كاس العالم للانديه. فانا يعني انا بصراحه عايز محمد عبد المنعم، لان ياسر ابراهيم ورامي ربيعه مش يعني ما بحسهمش يعني منسجمين مع بعض، لكن ياسر ابراهيم مع عبد المنعم منسجمين مع بعض. رامي ربيعه مع عبد المنعم منسجمين مع بعض، لكن ياسر ابراهيم ورامي ربيعه مش منسجمين مع بعض. ماشي. فطبعا احنا عايزين محمد عبد المنعم يرجع تاني للاهلي، وعبد المنعم لاعب جميل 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 جدا جدا، وانا عايزه للنادي الاهلي. النهارده كان بيتلعب مباراه بين بيراميدز والاسماعيلي. المباراه خلصت، انا طبعا فرحان لان طبعا انا اهلاوي. المباراه خلصت 1-1. الاسماعيلي الاول جاب الجون في الشوط الاولاني، اللي جابه مروان حمدي، اللي عطوله اسيست عرضيه حلوه قوي ايريك تراوري. هو رفع عرضيه، فالكره جت في دماغ مدافع بيراميدز، فراحت لمروان حمدي، فحطها شوطه حلوه قوي قوي في الجول. بعد كده بيراميدز اتعادل في الشوط الاولاني برضه، بس في الاخر يعني في الوقت بدل الضايع في الدقيقه 49. اللي جاب الجول اسامه جلال،
واللي كان عاطيله الاسيست يعني ابراهيم عادل. هو مش اسيست يعني، هو الفكره العامه ايه، هي كره كانت ضربه ركنيه لعبها مصطفى فتحي لزميله، فيعني فاهم انت قصيره يعني، فهو رفعها فالكره دخلت في ايه جوه ال 18 فاتلخبطت لخبطه. ف اسمه ايه ده ابراهيم عادل يعني بيشوطها يعني على المرمى، فراح فاهم انت قلش فاهم انت، فراحت في الاخر خلاص راحت لاسامه جلال حطها في الجول، والمباراه تخلص 1-1 كده. بيراميدز في المركز الرابع برصيد 8 نقط من 5 مباريات، والاسماعيلي في المركز ال 13 برصيد 5 نقط من 5 مباريات. طبعا انا بحب ريال مدريد. ريال مدريد هيلعب بكره مع اشبيليه الساعة 5:15 بتوقيت مصر. وطبعا أنا زعلان لأن طبعا أنا مش هتابع ريال مدريد، أنا هتابع النادي الأهلي، لأن مباراة النادي الأهلي الساعة 6. المباراة في الجولة 18 من الدوري الإسباني. المباراة تذاع عبر قناة بي إن سبورت 3 اللي هيكون المعلق عامر الخزيري. ماشي، فانت لو يعني في ناس زملكاويه بيتابعوا ريال مدريد، انا والله اهلاوي وبتابع ريال مدريد وبحب ريال مدريد وما تقوليش ازاي اهلاوي بتحب ريال مدريد وانا القلب وما يريد يعني فاهم. فاهم انت وعلى فكره انا بحب ميسي قوي يعني، انا من عشاق ميسي فاهم انت، بس انا يعني برضو من عشاق برضو كريستيانو، بس انا بحب ميسي قوي يعني. ده لعيب وده لعيب، ده حاجه وده حاجه، بس انا بحب الاثنين. وعلى فكره انا بحب برشلونه، بحب لعب برشلونه، بس انا دايما يعني الاقرب لريال مدريد. طبعا اكبر قلعه رياضيه لمصر، او هي مش اكبر قلعه رياضيه في مصر، اكبر قلعه مضحكه في مصر. نادي الزمالك هيلاعب طلائع الجيش، بس هيلاعبوا يوم الثلاث الموافق 24 ديسمبر 2024 24 12 2024 الساعه 8 بتوقيت مصر. ان شاء الله طلائع الجيش يعملها زي ما عملها في دور ال 16 من كأس مصر الموسم اللي فات وطلعهم بضربات الجزاء. كان يوم والله كان ماتش مسخره. كان اللاعب ايشو، انا فاكر الماتش ده والله، كان اللاعب ايشو كان جاب جون في الدقيقه 80 وبعد كده راح اتعادل لعيب، بس مش فاكر بقى لعيب مين اللي اتعادل، كانت غلطه من دفاع بس مش فاكر الدفاع مين، واحد مش متذكر قوي يعني، مش كمبيوتر انا عم الحاج يعني. غلطه من مدافع كان في الدقيقه 96 في الوقت بدل الضايع، فحطها في الجون وتعادلوا 1-1. لعبوا اشواط اضافيه فراحوا ضربات جزاء، طلع الجيش كسب 5-3 ويخرجوا الزمالك من دور ال 16. وكان الاهلي ما بيلعبش في البطوله دي، كان منسحب من البطوله. والزمالك اللي بيقول لك الاهلي بيكسب بالتحكيم والمجاملات وكذا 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 وكذا، ما اخدش البطوله وما كسبش ولا اي حاجه. وهم تعادلوا في الدقيقه، ما كانش فيه اي اخطاء تحكيميه ولا اي هري من ده، بس هم يعني لسان على الفاضي. الاهلي بس قوي، الاهلي بطل، الاهلي بطل القاره، الاهلي بياخد بطولات يعني احنا بنجامل في كل حته. احنا بقى لنا 5 نهائيات بنوصل دوري ابطال افريقيا، اخدنا 4 واتظلمنا في يعني شوف انت شفت الظلم. يعني مباراه الوداد دي صح، لو كانت الوداد صح اللي هي كان الاهلي اخد 2 وبعدين 2 وهو في النص. شفت واحد تعليق على الفيسبوك، ده انت رخم فريق رخم. كان الوداد يعني كانت هتبقى حلوه لما يكون احنا 5 ورا بعض يعني على التوالي. كمان الوقت على التوازي. ف برضه ايه يا عم، ده انت بالك من 2002 ما دخلتش دوري ابطال، ما خدتش دوري ابطال في افريقيا. ده احنا بنوصل كاس عالم ودوري الانتر كونتيننتال. ده انت بتعادل الماتش اللي فات، ان شاء الله ان شاء الله طلع الجيش يعملها معاك وتتعادل او تتغلب زي ما اتعادلت مع سيراميكا كليوباترا. يا شويه كذابين، يا شويه منافقين، يا شويه هجاصين. ذلك ليه ضرب الجزاء، ذلك الجون بتاعه جون صحيح. اسمه ايه مقدون كان المفروض يطرد. عندك شد من الفلنه بالحكم، والحكم قال له انا هطردك. والله لو انا هطرد ما طردوش، ولا ادوا له انذار ولا اي حاجه. الصباحي طبعا في الفار عامل من بنها. الصباحي الزملكاوي هو ويقول لك اسمه الحكم بتاعهم ده اللي كان في الحكم ده والله من امين عمر امين، مش فاكر انا بصراحه يعني، مش متذكر قوي يعني. يعني هو كان يقول لك ده اهلاوي، ده مش عارف اهلاوي. اهلاوي مين يا ابني؟ يقول لك ماسكين اللي هو قال لك لنا ضربه جزاء والكوره جايه في ايدين اللاعب ومش عارف يا عم اتقوا الله يا عم، ده انتوا شويه كذابين، شويه هجاصين. ان شاء الله ان شاء الله ما تلعبوا تنزلوا للمجموعه الثانيه، تلعبوا على الهبوط ان شاء الله. تتكونيله ده انتوا فرقه فرقه ما بحب اصل. بص عايز اقول لك على حاجه، بس حط معلش لو احنا داخلين على 15 دقيقه ربع ساعه اهو. بس عايز اقول لك على حاجه، انا ما بحبش الفرقه
في ناس محترمه كتير، يعني ممكن اقول لك اسامي، يعني زي مثلا، ممكن اقول لك والله اسامي يعني زي الهستيري كويس جدا. يعني عندك مثلا اسلام علوي، اسلام، انا بقول لك اسامي والله، يعني مش عايز اقول بس عادي. يعني في ناس كده بسمعها، يعني ناس محترمه، ناس بتتكلم كلمه الحق، ناس بتقول الصدق، ناس بتقول اللي عليها واللي فاهم انت، ناس محترمه جدا. اقول لك اسامي كتيره والله، كفايه دول يعني. ف بحب الناس اللي بتتكلم كلمه الحق. انا مثلا لما فرقتي بتتجامل تحكيميا، بطلع اقول لك الفرقه اتجاملت تحكيميا. شوف احنا مثلا لما اتغلبنا من باتشوكا، ما قلناش تحكيم والهري دوت، لا، شفنا اخطائنا، اخطاء الاداره وكذا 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 وزهوقات ومش عارف ايه. لكن انتوا لما تتعادلوا ماتش ولا تضلوا ماتش، تحكيم يا ابني، احنا ورب الكعبه التحكيم بيظلمنا كتير، ولا بنتكلم في تحكيم ولا نيله ولا اي حاجه، فاهم انت؟ فهم شويه هجاصين، ها. بس يا عم، ده انت رضا عبد العال يعني قال لك الجون بتاع زلاكا ده جون، مش اللي بيقيس لك بالمسطره والحاجات دي كلها. يعني شوف انت، ده زملكاوي يعني. فاتقوا الله، اتقوا الله يا ظلمه، اتقوا الله. دي كانت اخبار النهارده. ما تزعلش مني لو انت زملكاوي، انا يعني بغير على فرقتي وما بحبش الظلم، بحب الانسان اللي يتكلم كلمه الحق، وانا في قناتي بتكلم كلمه الحق. تختلف معايا او تتوافق معايا ده حاجه ترجع لك انت. عموما ده كله في الموضوع. كان معاكم قناه شندو، انا اسمي محمد كرم شبرون، بس انا شهير بشندو. كان معاكم شندو من قناه شندو. لو عجبك بقى المحتوى بتاعي، اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل اللي بنزله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام.